بلاي ستيشن 1. جهاز الطفولة والزمن الجميل. جهاز الطفولة اللي قضينا عليه أحلى فترات حياتنا. الجهاز الماستر بيس اللي كان البداية لشركة سوني اللي خلتها تستحوذ على عالم الألعاب وتبني إمبراطوريتها الخاصة. الجهاز اللي غير بشكل جذري في عالم الألعاب وجعله بما هو عليه الآن. والنهاردة نتكلم عن كونسول من أفضل الكونسولز اللي غير مفهوم عالم الألعاب، وده هيبقى بداية سلسلتنا الجديدة هي سلسلة الكونسولز. فجهز نفسك لرحلة شيقة وممتعة ويلا بينا نبدأ. وتبدأ الحكاية معانا في أوائل التسعينيات لما بدأت شركة سوني إنها تعمل تعاون مع شركة نينتندو بحيث إن هما يعملوا جهاز سي دي نينتندو. ولكن بعد خلافات ما بين الشركتين قامت شركة سوني بإنها تاخد الاسم المميز اللي هو بلاي ستيشن من على الجهاز، وبدأت أول جهاز ليها وهو جهاز بلاي ستيشن 1. وبدأت من هنا سوني إنها تنزل أول جهاز ليها وهو جهاز بلاي ستيشن 1 سنة 94. الجهاز صدر في عامه الأول في دولة اليابان، واجتاح السوق الياباني من أول سنة ليه وحقق مبيعات خرافية بالنسبة للشركة، وبدأ يجتاح العالم كله في السنة الموالية. والميزة اللي خلت الجهاز دوت يحتل سوق الألعاب إن هو كان بيدعم خاصية ال 3D، وده كان لأول مرة في سوق الألعاب. والميزة التانية اللي كان بيعتمد عليها هذا الجهاز إنه كان بيدعم أقراص ال 3D، وديت كانت بديل أفضل بكتير من الكارتجات اللي كانت بتستعمل في أجهزة الأتاري والسيجا القديمة. والميزة الأفضل في أقراص ال 3D إنها كانت بتخلي حجم اللعبة أكبر، مما أثر بشكل إيجابي جدا على الألعاب من ناحية الجرافيكس ومن ناحية الموسيقى. وندخل مع بعض على تاني نقطة وهي نقطة أشهر الألعاب. زي ما انتوا عارفين الجهاز دوت كان من أفضل الأجهزة اللي نزلت ساعتها وأثر جامد في عالم الألعاب، فأكيد لازم يكون دي ألعاب كسرت الدنيا ساعتها وعملت مبيعات ضخمة لشركتها. ومن الألعاب ديت ألعاب كتير زي فاينل فانتسي، ميتال جير سوليد، وريسيدنت ايفل 2، وجران توريزمو، وتيكن 3، وأيضا لعبة كراش. والليسته طول أكتر وأكتر لأن الجهاز دوت كان من أكتر الأجهزة هو وبلاي ستيشن 2 اللي نزل عليها ألعاب في تاريخ سوني. والناس فعلا حبت الجهاز دوت لأنه قدم تجربة مميزة ورائعة جدا، وجعل كل الجيمرز يعرفوا إن الأجهزة مش للأطفال فقط وإن أي شخص يقدر يلعب على الأجهزة ديت. وكان في أيضا ثغرة كانت مسببة إن الجهاز دوت يتنشر أكتر وأكتر، وهي إن الألعاب كانت قابلة للنسخ. طبعا كورس السي دي مش زي الكورس الحالي البلوراي، تقدر إن أنت تنسخ الألعاب عليه بكل سهولة. ده أتاح لكل الجيمرز إن هم يقدروا ينسخوا الألعاب الخاصة بيهم ويجربوا كل أنواع الألعاب بدون ما يدفعوا مقابل كبير. وعلى الرغم من إن الموضوع كان غير رسمي ساعتها، ولكن دوت ساهم بشكل كبير جدا في انتشار شعبية هذا الجهاز. وطبعا بعد كل الكلام دوت مش قادر أقول لكم قد إيه الجهاز دوت أثر بشكل جذري في عالم الألعاب. بعد ما كان كل الألعاب مبنية على ال 2D وعلى ألعاب الأركيد، قدم هذا الجهاز العظيم أفكار جميلة جدا وألعاب مسلية وأيضا مستوى عالي من التطور، ودوت اللي خلى الجيمرز يحسوا فعلا إن الألعاب قابلة للتطور وإن هي مش للأطفال فقط. ومن هنا سوني بدأت إنها تدخل مجال الجيمنج بقوة، وبدأت إنها تبني الإمبراطورية الخاصة بيها مع أول جهاز. ومن هنا أقدر أقول إن جهاز بلاي ستيشن 1 ما كانش مجرد جهاز، ده كان حلم كبير جدا لصناعة الألعاب، وجهاز دخل بيوت كل واحد فينا، ساب علامة جميلة جدا في كل جيمر فينا، وبنينا معاه طفولتنا وشغفنا ناحية الألعاب. وبكده نكون خلصنا رحلتنا اللطيفة في عالم بلاي ستيشن 1. أتمنى يكون الفيديو عجبكم، أتمنى تستمتعوا بيه، وأشوفكم فيديو جديد. سلام.